اخوي ابو حيدر، شلونك؟ حبيبي حبيبي علاوي، انت شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله مرتاح. والله بخير، مرتاح على بخير. الله يعزك الله يعزك. شنو هذول منين جاي؟ والله اخوي من حويرجة هذول جماعة ربعنا. اي والله ربعنا من زمان. تعرفهم لا؟ والله نعرفهم بس من بعيد كلش. شلونهم مالونهم؟ والله هم يقولون زينين، واحنا رحنا سالنا عليهم وشدنا عليهم هناك، يقولون زينين. اي والله. يا منطقة؟ والله ما ادري، بالكوت ما ادري وين، ما ادري. حياهم الله. شو وينهم؟ شو ما اجوا؟ والله ما ادري، هسه شوي اتصل عليهم. اي نشوفهم. هم قالوا شوي وجايكم، احنا هسه بيش ساعة. هسه بيش ساعة. هسه 9:15. بعد وقت يا اخوي، بعد وقت ان شاء الله خير. يا الله يا الله، هسه يجون ان شاء الله، عسى ولا. الله يعزك رحمه الله. شو اخبارك انت؟ امورك؟ والله بخير الحمد لله، انتم شلونكم؟ خلينا نتصل عليهم. هاي بلالو، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شنو عمي وين صرتوا؟ منتظرينكم بالبيت؟ وحياة الحسين هنا منتظرينكم انا وولد عمي. هلا بيكم هلا بيكم، حياكم الله. هلا بيكم اغاتي، يلا منتظرينكم، مو تاخرون علينا وعلي نعوفكم ونقوم. يلا الله يا خير. خطابة خطابة جيناكم خطابة، نريد نقول منكم شرع الله وكتابه. قهوتكم مشروبة بالعز مديورة، لنا طالب عدكم جينا نخاطب نوره. اهلا وسهلا، حياكم الله. الله يحفظك. منين عم انت منين؟ من حويرجة. وين صاير هاي يبا؟ ورا الحدود الكويتية بام النعاج. حياكم الله، اهلا وسهلا. قاعد اقول لك. عم هذا السخف منكم. لا ابوي هذا تجي اقعد، فضحتونا بين العربان. خلاص شو عندك؟ عمي هذا ابني، هذا العزيز، هذا الاشقر، اي وهذا الاحمر، وهذا الاخضر. الله يحفظك. زين انت شو اسمك؟ ما شاء الله الله يحفظك. احنا جايين خطابه عمي. حياك الله. تريد بنتك لهذا ابن الاشقر. اي بخدمته عمي. طب المفيد. من الاخير. من الاخير. من الاخير. هو جاي من الاخير عمي. والله انتم البنت الراي راي. هذول شوفوا مالها مو مال مرض. لا والله ابد مو مال مرض. يا اخوك غزلك والله. لا شفته بعدين. ايه عمي من المفيد ومن الاخير. ايه 30 مليون حاضر مالك. هاي هاي والسيارة سجل باسمكم. هاي كيفكم عمي؟ تردون هذا موجود. دا تجيبوا الشاي، وين الشاي؟ نعطينا 4 جيبوا لنا شاي، يشربون شايهم. وين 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 وين؟ قال شاي شاي يا عمي بيتك لو بيتي هو. شاي اقعد اقعد. ادري مطلعكم من الشماعية. اقعدوا شاي العمامة. شو نص هذا؟ اشرب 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 اسكت. عريس وربع يزفونه، عريس وباكر يزفونه. شربوا شاي، شربوا شاي بالعافية. ما بالخير. ما بالخير. اقول لك بيها بعد لو لا؟ لا يا عمي نهايتها كلش 30 مليون. خفض خفض احكي لنا من الاخير. كلش 30 مليون. لا ابوي اذا هالشكل ما نشرب الشاي. بعد كيفكم؟ لا اشربه، راح اشربه بابا. اقدر بالشاي ما يصير. لا يشرب شاي. لا بابا حلو. ما يصير ذب الشاي. والله حلو. ما قدرونا ذبوا الشاي. ذب انت خابك فيه. هذا بس هذا بعد ما اشرب. بابا حلو والله، بس هذا والله. ولك ذب الشاي. علي. اي سولف من الاخير. بابا ما قلت 30 مليون نهايتها كلش. تفضل اخوك. شربه بابا شربه حلو، خذ 30 مليون نهايتها كلش. اقول لك شيخ، شيخنا ترى حصلناها ارخص من هاي. اي والله طلنا بها 28 ما اخذناها. بس شنو بس شنو تمشي ايش سويت؟ احنا داخلنا. هذا الحكي اللي عندنا حكينا. اعطيناكم اللي نريده. هواي. ها؟ هواي. بعد هذا اللي عندنا. زين عمي وراها شي ما وراها. وراها اثنين جهات. توبها. يشتغلون قاعدين. بقى الحكم ابو لبنى. لا والله اخوي هاي الشغلة ما تفيدني. عم الصنفون علينا تمشي. عم هاي الشغلة ما عندنا تفيدني. وراها قد سعرها. لا عمي تبون لا لا لا. طلع برا. بابا بس خلينا نسولف. طلع برا. 30 مليون ولك شنو صديق ما بيها مشتمل بعد عمك. كيف كم تحكي صديق شنو صديق. اشتغل بعد السوق غالي غالي. كم انتم شنو؟ ما كان ما طقت دينار. الله وكيلكم. كان شنو الفجيل؟ الفجيل مثل شنو؟ الاسف والله. يلا عمي ولك شاي شاي شاي. هذا ولك هاي ما تلوق لك بعد عمك. حبيبتي هاي بابا عوجي عوجي هسه وهيك. ايش بعد؟ حبيبتك تنساها من اليوم. لا حبيبي ما يصير. ولك اقول لك انساها. انساك وما انساها. عندك 30 مليون تعطينا؟ لو عندي انطيك. مالك مرة يمي، يلا قوم، قوم اطلع برا قوم. والله عمي هي هاي. وثاني شيء عمي انت شنو جايب لنا مخابيض وياك؟ الظاهر انت ما تدورون زلم. هاي الراجل وهاي التملاها. شوف الزلمة مالي قوم الكاوي شوفه شوفه هذا صدق مدعوم. عم احنا ندور فلوس من الاخير نقول لك ندور فلوس. 30 مليون. أريد. ما عندك اطلع برا. والله اطلع برا. والله محمد عياك. حلو بابا حلو. حتى انت لا لا تبكي. اطلع برا، اطلع برا بعد. احترم نفسك وخليني اطلع برا يلا اطلع، اطلع برا هسه انت دايس بيت ما اقدر احكي. نفسك اقول لك اطلع برا. ولا عباس ابو فاضل. فخرك. ها بابا تعاركتوا؟ ها تعاركتوا؟ ها تعاركتوا؟ اطلع برا. يلا يلا كل مرة ما لكم عندي. يلا الله وياكم. ناس ما.